نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة طائفة منهم ليتفقهوا في الدين صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جناب صدر ذی وقار قابل تقدیم اساتذہ اکرام اور میرے معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس پروقار محفل میں مجھے جس موضوع پر لفظ شہید کا موقع ملا ہے